هذول وين شايلين اغراضهم رايحين؟ انطروا انطروا، اظن نسيت الخريطة. بدون هالخريطة ما نعرف نوصل للمكان. لا تحاتي، الخريطة عندي في الشنطة. لا تخافون، إذا ضيعنا في Google Map. خريطة؟ وش سالفة الخريطة؟ يلا عاد، يلا يلا استعيلوا، ورانا طريق طويل. هذه السالفة كلها، السالفة دام فيها خريطة أكيد فيها كنز. قصدك انهم خاشين الكنز في الخريطة؟ اقول اسكت ولا تخليني اتحسف اني قلت لكم السالفة. من زمان شاك ان الدمدم خاش عني شيء. عيل السالفة فيها كنز ها؟ والله اني حاس كنت شام ريحة كنز. يلا خلنا نلحقهم قبل لا نضيعهم. اهم شيء الحين نبوق الخريطة منهم. لا انا بوق ما بوق. لازم نبوق الخريطة. ايه okay، نسرق ما عليه، بس نبوق لا ما بوق. انا موافق، بس بشرط تصوروني سيلفي وانا اطلع الكنز. وقفوا خلونا نرتاح شوي، تعبت. ايه خلونا نرتاح وناكل شوي. ايش تبي تاكل بعد؟ طول الطريق انت قاعد تاكل ولا سكرت حلجك. هذه يسمونه اكل المشي. الحين ابي اكل اكل القعدة، يعني اكل المستريح. قوموا يلا خلونا نكمل طريقنا، يلا قوموا. انا رايي من راي شويخ، يلا تنشطوا وقوموا ونكمل طريقنا. وانا ما وافقت على راي شويخ، ولا انا موافق على رايك. خلاص انتوا خلكم هني، وانا وحامض حلو بنكمل طريقنا. تحسبوني انا خايف؟ ترى ما خاف، بس بروح معاكم لان الخريطة معاكم. وانت يا دمدم بترتاح ولا بتكمل معانا؟ انا ما بخليكم بروحكم. نهجم عليهم الحين. انطروا ساعة الصفر. الحين الساعة 3. انا ساعتي 9:50. يلا قوموا نمشي وراهم. سوسن قومي بسرعة صبي لي قهوة. علامك مستعجل، وراك شيء؟ ابغي ارجع انام. بترد تنام وانت توك قاعد؟ كنت حلم حلم حلو وبرجع انام اكمل الحلم. كان كملت حلمك وقعدت مرة واحدة. حطوا اعلانات، قلت اقوم اشرب لي فنجان قهوة لين تخلص الاعلانات. ما لومك، اعلاناتهم وايد، انا ما اكمل احلامي والسبه هالاعلانات. يلا قهويني اللي يطوف من الحلم من اوله. الحق يا ابو الريش، الحلال شرد. الحلال يا جماعة، الحلال، الحق على الحلال. بنرتاح شوي بهالمكان وعقب ساعة بنكمل طريقنا. ساعة نرتاح ويبينا بعد ساعة ناكل. بناكل اذا وصلنا عند بمبره. الحين بمبره يدتي ولا يدتكم؟ لا هي يدتك، واحنا بنروح معاك نزورها لان صله الرحم واجب، وديننا وصلنا بصلة الأرحام. يعني أنا اللي بسوي صلة الرحم ويايبكم معاي مرافقين، وأنا الرئيس هني واللي أقوله يمشي. عدل، طبق لزق هو الرئيس واللي يقوله يمشي. عيل خلاص، انتوا روحوا بروحكم واحنا نروح بروحنا، دام كلامكم هو اللي بيمشي. لا هو ما يمشي وايد، هو توه يحبي. يعني الحين ما جات ساعة الصفر. المشكلة ما في رقم صفر في ساعتي. مو مشكلة، قوموا خلنا نروح نهجم. هجوم! ما حد يتحرك من مكانه، واي واحد يتحرك منكم بنراويه. من هو انتم؟ وش تبون منه؟ ما حد يتحرك ولا حد يتكلم ولا حد يتنفس، حتى شوف حتى عينك ما بيها ترمش. وانت ليش تضحك بعد؟ قالوا لنا لا تتحركون وانا قاعد احرك ريلي وهو ما يشوفني. سمعوني زين الرهان، سلموني خريطة الكنز بنسلمكم أنفسكم. أي خريطة كنز؟ نبي خريطة الكنز اللي رايحين تدورونه. احنا مو برايحين ندور كنز، احنا رايحين نقوم بواجب صلة الرحم. اي عدل، هم جايين معاي علشان رايحين نسوي واجب صلة الرحم. أنا سمعتكم تتكلمون عن الخريطة وطبق لزق قال نسيت الخريطة، وانت يا حامض حلو قلت له ان الخريطة عندي، بتنكرون؟ انتوا شلون عرفتوا اسامينا؟ ضب، اكو ضب. يا سوسن، انت يا سوسن. هلا خالتي، حياك تفضلي. ريلك وينه؟ وين ابو الريش؟ راح يطرد ورا الحلال، عسى ما شر. سلامتك. بغيته يروح معاي نشوف العيال، ما ادري إيش بلاهم تاخروا. مطرشين لي سناب شات ويقولون انهم بيزوروني، اشوفهم تاخروا، ما ادري ايش صار فيهم. تعالي تقهوي، الغايب عذره معاه، وإن شاء الله بيوصلون قريب. تاخروا عاد وايد يا سوسن، وايد تاخروا، مع اني مطرشه لهم موقع الخيمة على الواتساب. اي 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 اي. علامك تبعبع. انا زومبي. يا هلا، حيا الله اخ زومبي، انا اخوك بالريش. انت مو بخايف مني؟ اخاف وليش اخاف؟ اقول لك انا زومبي. يا اخي خلاص يا اخي، عرفناك انك زومبي. ما قلت لي بس انت اخوي من اي حرب يا زومبي؟ شلون انت مو بخايف مني؟ انا زومبي. اليوم ما هو فاضي اخاف، اوعدك باكر اخاف شوي عشان خاطرك. قوم تعال معاي ندور الحلال، وعقب اتفضل عندي، انت ضيفي. ما تقولوا لي وش استفدتوا من اللي سويتوه؟ ضيعتونا في البر، ما خلتوني اشوف يدتي ولا حتى اكل. اسكت اسكت زين، خلينا نعرف احنا وين الحين. احنا ضايعين خلاص، راحت علينا. انت مو براعي بر، قوم طير، سو شيء، دلنا الطريق. لو جايين مع دليفري المطاعم كان دلانا الطريق. ايه اول كنت راعي بر، بس الحين متقاعد، بعدين البر تغير علي، ما عاد مثل اول. يعني والحل لمتى بنتم ضايعين؟ ترى طولنا واحنا ضايعين. هذا انا اتصل في جوجل ماب، بس مشكلة يطلع عندي مشغول. ابو الريش، help help، نحن هنا، is here، they're here. جايك طبق لزق، شو تسوي؟ كنت بضيع وانت لقيتني. يا حيا الله من جانا، يا هلا فيكم، حياكم الله. الله يحييك يا ابو الريش، الله يخلي خالتي بمبرة اللي جمعتنا هالجمعة الطيبة. الحمد لله على سلامتكم، زين اللي ما ضعتوا في البر، لو ضعتوا كان ما فيه ولا شبكة تلقطكم. احنا هني خارج التغطية ترى، الانستغرام السناب شات يوصلون لنا دليفري كل اسبوع مرة واحدة بس. الحمد لله ان الخريطة كانت عندنا. اقول وين طبق لزق؟ وين اختفى؟ اكيد في كنز، دام في خريطة اكيد في كنز، لازم يكون في كنز، ولا شو اللي يخلي عصابة صالح تطاردنا وتبي الخريطة؟ أكيد في كنز، ولازم ألقى الكنز، لازم ألقى الكنز. يا الذكي، أنا الكنز. أنتي؟ إيه أنا يدتك، كنزك. وي صلة الرحم هي الكنز المفقود، صلة الرحم بركة في العمر وسعة في الرزق، علشان كذي تبقى صلة الرحم هي كنز في الدنيا والآخرة.